ازيكم؟ هنعمل النهارده مع بعض مربى الجزر. مربى شتوية بامتياز، يعني لما بنعمل مربى الجزر في البيت كله بيكون يعني ريحته قرفة وريحته دافية، يعني بجد بيبقى لون حلو قوي. والوصفة اللي انا هعملها معاكم النهارده دي وصفة ماما. وبجد يعني ماما بتعمل مربى جزر، احلى مربى جزر في الكوكب، يعني بشهادة كل اللي جربها او دقها من ايدها. فبجد اللي ما جربش مربى الجزر فايته كتير. وبصراحة برضو أنا كان هيروح عن بالي خالص إن أنا أعمل مربى الجزر هنا على القناة، لغاية ما في متابعة قمرة طلبتها مني أكتر من مرة في الكومنتس بصراحة، وهي اللي فكرتني بيها. فبما إن بقى إحنا في موسم الشتاء ومربى الجزر زي ما قلت لكم مربى شتوية بامتياز، فده وقت كويس جدا جدا إن إحنا نعمل مع بعض مربى الجزر. ويلا بقى نبتدي على طول. أول حاجة هنجهز الجزر اللي احنا هنستخدمه للمربى. هننضف الجزر بتاعنا كويس جدا وهنقشره، وأنا عايزة أبشر الجزر. آم، لو استخدمت الفود بروسيسور زي كده هتلاقوا فيه أكتر من وش في الفود بروسيسور للبشر. أنا محتاجة الوش اللي بيكون بالسماكة دي، عايزاه يكون سميك شوية، لأن هتلاقوا فيه وشوش تانية للفود بروسيسور بيكون فيها البشر ناعم قوي. لا، أنا مش عايزة البشر يكون ناعم قوي قوي كده لمربى الجزر، محتاجة السماكة تكون خشنة شوية. وسواء بقى استخدمته فود بروسيسور زي كده أو حتى استخدمته المبشرة، في الحالتين استخدموا الوش اللي بيكون فيه بشر خشن مش ناعم. اوكي، هو بس الفود بروسيسور يعني هتكون أسهل وهتسرع علينا الموضوع شوية، وخصوصا لو يعني كنا بنعمل كمية كبيرة، لكن النتيجة في الحالتين هتاخدوها زي بعض بالظبط، سواء استخدمت فود بروسيسور أو استخدمت المبشرة، في الحالتين النتيجة زي بعض. وده بالضبط الخشانة أو القوام اللي أنا محتاجاه. هتلاقوا الجزر عندي خشن شوية وليه قوام سميك شوية، مش رفيع خالص، لأنه لو رفيع خالص هتلاقوا الجزر بعد ما يستوي في المربى يعني هتلاقوه داب خالص وبقى عامل زي المعجون. فلأ، أنا عايزاه يكون بالخشانة أو السماكة دي بالضبط زي ما انتم شايفينها كده. وأنا بعد ما خلصت بشر كل كمية الجزر وزنت الجزر بعد ما بشرته علشان أتأكد إن الوزن عندي مظبوط. أنا عايزة كيلو كامل من الجزر بعد البشر، لإن ممكن الوزن يقل شوية بعد البشر على فكرة. فأنا بس باحب إن أنا أmake sure أو أتأكد إن أنا الوزن عندي كامل بالضبط net يعني، فعشان كده باستخدم الميزان. والكيلو من الجزر هاضيف نُص كيلو أو 500 جرام من السكر، واللي على السكر دول وحدتين من القرنفل، أو زي ما بيكون اسمه في الخليج بيكون اسمه مسمار. وهاقول لكم إزاي نستخدمهم في المربى كمان شوية، لكن هم اختياري، يعني لو حابين تستغنوا عنهم ما فيش مشكلة استغنوا عنهم. كمان معانا شوية من القرفة الباودر. والقرفة الباودر هنا مش اختياري أبدًا، أبدًا، يعني أنا في حاجات باقول لكم إن هي اختياري ممكن تستغنوا عنهم، وفي حاجات لأ، يعني هي ما ينفعش إن أنتم تستغنوا عن القرفة في وصفة مربى الجزر يعني. فهنا لو في حد ما بيحبش نكهة القرفة، لأ مش هاقول له ما تجرّبهاش، لأ جرّبها، لإن بجد ما ينفعش إن ما حدّش يجرّب مربى الجزر، فايته كتير بصراحة. اللي مش هيجرّب مربى الجزر جرّبها وأكيد هتحب القرفة بعدها يعني. المهم، أول حاجة هنعملها إن إحنا هنجيب حلة، وزي ما كل شغل المربّات كلّه يعني إن الحلة تكون حجمها كبير شوية عن حجم كمية المكونات اللي عندي، لإن المربى بتغلي وبتفور، فمحتاجين يكون الحلة أكبر شوية من كمية المكونات اللي عندي. هنحط كل كمية الجزر اللي عندنا، وفاكرين بقى ال2 قرنفل اللي أنا قُلت لكم عليهم، هنشيلهم مش هنستخدمهم دلوقتي، هاقول لكم إمتى تستخدموهم بالضبط في الوصفة، لكن دلوقتي إحنا مش محتاجينهم. هنحط كل كمية السكر كمان على الجزر، ونفس الكلام زي القرنفل بالنسبة للقرفة، برضه مش هنستخدم القرفة دلوقتي، هاقول لكم إمتى هنستخدمهم بالضبط في الوصفة بعد كده. قلّبوا بقى الجزر مع السكر كويس أوي، أوي، لغاية ما تتأكدوا تقريبًا إن السكر غلِّف كل حبيبات الجزر كويس أوي، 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 أوي. يعني إحنا محتاجين إن هم يعني ما تخلّوش إن يكون في سكر متركِّز كده في أرضية الحلة ومش مختلط مع الجزر، لأ، قدر الإمكان حاولوا تقلّبوهم مع بعض كويس أوي، أوي، أوي. ودلوقتي بقى هنغطّيهم وهنسيبهم على جنب تقريبًا في حدود الساعة، علشان الجزر يبتدي ينزّل الرطوبة، شوية رطوبة من اللي موجودة فيه. لو حابين إن أنتم يعني تسكاب الخطوة دي وعشان توفّروا شوية وقت يعني، ما فيش مشكلة، ممكن ترفعوا المربى في الوقت ده على نار تكون هادية جدًا، جدًا، لغاية ما تتأكدوا إن السكر بدأ يدوب وابتدى والجزر ابتدى ينزّل شوية من السوائل بتاعته. وعلى الرغم إن الجزر ما بيكونش فيه نسبة سوائل كتيرة، إلا إن هتلاقوا برضه إن هو السكر خرّج منه شوية من الرطوبة والسوائل،
لكن السوائل دي مش هتكون يعني مش كافية أبدا إن هي تسوي لي الجزر. فأنا هحتاج لشوية من المية علشان أضمن إن الجزر يكون استوى عندي. أنا ضفت تقريبا في حدود الكوباية من المية، وهشوف قدام لو احتجت مية أكتر أو لأ. دلوقتي هاخد الجزر بقى أرفعه على النار. النار عايزاها تكون أعلى من الوسط بشوية، مش عالية، بس كمان ما تكونش النار هادية عندي. وعموما في كل المربات أنا ما بحتاجش إن النار تكون هادية، النار تكون شوية وسط أو أعلى من الوسط بحاجة بسيطة. وفي الوقت ده نقدر بقى نضيف ال2 قرنفل زي ما قلت لكم. لو حابين تستغنوا عنهم مفيش مشكلة خالص، يعني استغنوا عنهم، هما مش هيديكوا يعني طعم قرنفل قوي تتضايقوا منه، هو بس بيدي زي كيك كده وهنت من بعيد كده لطعم قرنفل حلو، لكن انتوا مش هتحسوا بطعم قرنفل صريح يضايقكم لو في حد بيتضايق منه. ومع ذلك برضو لو حابين تستغنوا عنه مفيش مشكلة، استغنوا عنه مفيش أي مشكلة خالص. هاسيب بقى كل حاجة مع بعض على النار شوية لغاية ما أتأكد إن كل كمية السكر اللي عندي دابت تمامًا، ما بقاش في أي سكر عندي خالص في المكونات دي. وساعتها هابتدي أضيف عصير الليمون، دول تقريبًا معلقتين كبار من عصير الليمون، أو عصير ليمونة كبيرة أو 2 صغيرين من عصير الليمون. بس زي ما قُلت لكم ما تضيفوش عصير الليمون غير لمّا تتأكدوا تمامًا إن ما فيش أي حبيبات من السكر لسه باقية، وإن كل السكر داب عندكم في المربى. وهاكمل تسوية في المربى لغاية ما أدوق الجزر عندي وأتأكد إن هو خلاص استوى، يعني أنا دُقته واستوى. لو حسيتوا إن الجزر لسه ما استواش عندكم ممكن تزودوا شوية من المَيّة وتكملوا سوا في الجزر لغاية ما تدوقوا الجزر وتلاقوا إن هو تمام بقى مستوي وممتاز يعني. بعد ما اتأكدت إن الجزر استوى تمام، الوقت ده هنضيف بقى القرفة زي ما قُلت لكم، ده الوقت المناسب إن إحنا نضيف القرفة الباودر. طبعًا أنا مش هاضيف كل الكمية دي، أنا كمان عندي صغيّر أصلًا، ده كيلو واحد بس من الجزر، فهاضيف عليهم تقريبًا معلقة واحدة بس صغيّرة من القرفة الباودر، ومعلقة كمان صغيّرة مش مليانة أوي، يعني وطبعًا دي حسب أنتم بتحبوا نكهة القرفة قد إيه عندكم في المربى يعني. لكن بالنسبة لي أنا وطبقًا لوصفة ماما فمعلقة صغيرة واحدة بس من القرفة هتكون ممتازة. وكده خلاص إحنا اتأكدنا إن الجزر استوى وحطينا كل المكونات بتاعة المربى معاه، فاضل بس إن إحنا نضبط القوام إن يكون قوام مربى. فإحنا هنكمل تسوية المربى لغاية ما ألاقي إن السائل أو السيرب اللي بقى في المربى وصل إن هو بدأ يتقل شوية وإن هو بقى قوام مربى. لو حابين تعرفوا إن القوام الصح، أنا كنت عملت في مربى الفراولة كذا تيست عشان تعرفوا إزاي إن المربى بقت جاهزة عندكم. لو حابين إن أنتم ترجعوا لوصفة مربى الفراولة هاسيب لكم الرابط بتاعها في صندوق الوصف. بس أنتم عمومًا هتلاقوا إن السائل ده بدأ يتقل، وإن الجزر نفسه ما بقاش لونه orange كده أو برتقاني ني زي الجزر الني، لأ هتلاقوا إن هو بقى لونه transparent كده وشفاف كأنه بالضبط كومبوت جزر، يعني بيبقى شكله باين أوي إن هو already استوى يعني أوكي، وشكله قوامه ضبط. لكن لو حابين إن أنتم تعرفوا إن القوام جاهز أو لأ، فخدوا شوية من السيرب أو السائل اللي تحت ده ما بين صوابعكم وابتدوا بردوه لغاية ما هتلاقوا إن هو بيعمل زي حاجة اسمها thread أو خيط كده ما بين إيديكم، كده هتعرفوا إن المربى عندكم جاهزة ويعني وتمام. كمان ما تسووش المربى زيادة عن اللزوم وتنشفوا الجزر أوي، أوي، لإن ده برضه ما بيبقاش حلو. حلو إن أنتم تسيبوا كده شوية من السوائل كده في المربى علشان المربى تبقى عندكم زي ما بيقولوا كده مسقسقة كده ومنغنغة، ما تبقاش dry كده ومتفّلة. خلاص كده المربى عندي هتكون جاهزة وممتازة، أبتدي أعبيها في البرطمانات. وطبعًا البرطمانات لازم تكون متعقمة كويس جدًا، جدًا. وبرضه طريقة تعقيم البرطمانات أنا كنت قايلاها في الفيديو بتاع مربى الفراولة، لو حابين إن أنتم ترجعوا لها بالتفصيل يعني عشان ما أكررش الكلام والفيديو يطول على الفاضي، فارجعوا لها في الفيديو بتاع الفراولة. هاملة البرطمانات بتاعتي والمربى يعني سخنة نار، يعني أول ما تنزل من على النار هاملة البرطمانات، لكن مش هاقفل البرطمان، هاسيب المربى والبرطمان مفتوح لغاية ما تهدى تمامًا وتوصل لدرجة حرارة الغرفة، وبعد كده هاقفل البرطمان وأدخّله التلاجة، يعني هتفضل عندكم يعني لأكتر من سنة تمام جدًا ومش هيحصل لها أي حاجة. بُصّوا بقى، هتلاقوا إن السائل متركِّز تحت، فلمّا تيجوا تاكلوا يعني قلِّبوا كده المربى مع بعض وخدوا من الجزر مع السائل ده، لإنه بجد بيبقى فظيع جدًا، جدًا يعني حلو أوي، أوي. وبس كده هتكون عندنا المربى جاهزة. آخر حاجة بس لو عندكم كمان قشر يوستفندي، الجزء اللي هو الأورنج بس مش الأبيض، ممكن كمان تضيفوه لمربى الجزر، يعني أنا باعشقها بقشر اليوستفندي، بس للأسف أنا يومها
ما كانش عندي يوستفندي للأسف. بس لو حابين جربوها بقشر اليوستفندي، يعني بياخد المربى لحتة تانية خالص بجد يعني. anyway جربوها بقى زي ما تحبوا، يعني بقشر اليوستفندي، في ناس كمان بتعملها قشر البرتقال، جربوها زي ما انتوا بتحبوها او حتى من غير حاجة خالص. في كل الحالات هي قمر بصراحة، ويعني هتملى البيت كله دفى كده. جربوها وبجد يعني متأكدة ان هي هتعجبكم. ولو عجبتكم اكتبوا لي رأيكم في الكومنتس تحت، ومن لكم كلكم، واشوفكم في فيديو جديد.